مساء الفل والياسمين على أحلى متابعين، وأهلا بيكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. مبدئيا بعد الشر عنكم كلكم، لكن أدوار البرد منتشرة جدا الأيام دي. التهاب الحلق، الناس اللي بتحس إن جسمها كله حرفيا بيكون مكسر، بنحس بصداع بيكون جامد جدا. ممكن لا قدر الله يكون في ارتفاع في درجة الحرارة. اللي أنا هقوله النهاردة دي تجارب شخصية معايا ومع أسرتي، وكانت نتيجتها بفضل ربنا حلوة جدا. على قد ما نقدر مش عايزين في البداية لو الأمور بتكون خفيفة إن احنا نلجأ لأدوية. هنتكلم برضو عن حاجات بتكون قوية جدا وتأثيرها فعال، وبتكون زي المضادات الحيوية، ولكن الفرق بينها إنها بتكون بدون أعراض جانبية. تعالوا نشوف لو أي حد بيعاني من احتقان أو التهاب في الزور أو التهاب في الحلق، والوصفة دي وقتي في نفس الوقت بتحسوا فعلا بتحسن بيكون ملحوظ جدا. ممكن أكررها على مدار اليوم مرتين 3 مرات 4 مرات، مش فيها أي مشكلة. دي بتكون عبارة عن إيه؟ غرغرة. وهنلاقي إن شاء الله من أول يوم كل الأعراض دي اللي في الزور، لو في ألم لو في احتقان التهاب، بيختفي تماما. هنعمل إيه؟ هناخد كوب من الماء، بضيف عليه شاي، الشاي الأحمر أو الشاي الأسود زي ما بيطلق عليه، بس أنا عايزة الشاي ده يكون تقيل شوية، فنخليهم معلقتين. وبنرفع الشاي ده على النار. الشاي عايزاه يغلي قوي، يعني يكون شاي تقيل كده. بعد الشاي ما بيغلي كويس بنصفيه. بضيف عليه ايه بقى؟ بنضيف عليه القليل من الملح، يعني ممكن نضيف نصف معلقة صغننة من الملح. وعلشان مش تزعلوا مش هقول فوائد كل مكون ايه، او الملح ده بيعمل ايه، او الشاي هيكون تأثيره ايه خالص. احنا هنضيف نصف معلقة من الملح وبندوبها تماما، لازم تدوب في الشاي. بضيف ايه كمان؟ بضيف عصير ليمونة. نقلب المكونات دي كلها مع بعضها وبنبدأ نعمل غرغرة. كمان بتكون مفيدة للأطفال، علموهم ازاي يعملوا غرغرة او اعملوا انتوا قدامهم، ونأكد عليهم ان هم مش ينفع ان هم يبلعوا. وشوفوا من اول مرة حرفيا ايه الحاجات اللي بتنزل من يعني من الحلقة او من الزور فعلا. يعني هتشوفوا بنفسكم. والله انا بلاقي زي كتل كده بتكون يعني غريبة الشكل، لكن بعدها فورا بحس براحة غير عادية. اعملوا الوصفة دي زي ما قلت مرتين 3 مرات 4 مرات، على اخر اليوم بتلاقوا ان شاء الله بإذن الله نتيجة كويسة. تعالوا بقى لتاني حاجة، والوصفات كلها سهلة وبسيطة غير مكلفة، والمكونات موجودة عندنا في البيت. تاني وصفة بقى، الرشح، زكام، الفلونزا، سعال. وصفة سهلة وبسيطة جدا، ورجاء مش تستهينوا بيها، جربوا. كلنا عارفين اليانسون، ده اسمه بقى عندنا في مصر، اي حد متواجد في اي دولة يقول لنا اليانسون اسمه ايه. هنعمل ايه؟ بناخد نصف معلقة صغننة من حبوب اليانسون. عايزه اقول لكم ان اليانسون ده لما بيكون يعني في حد عنده ادوار برد جامده، بيدخل كمكون اساسي، حقن بتتباع في الصيدليات كده، لعلاج الانفلونزا ونزلات البرد والرشح والسعال. فهناخد نصف معلقه صغننه من حبوب اليانسون. طريقه الاستخدام هي اللي تهمني قوي. هنعمل ايه؟ هنحطها يعني كأننا هنمضخها، هنحطها كده بين الدروسنا، وبنضغط عليها كده لمدة قد ايه؟ لمدة دقيقتين، يعني من دقيقتين كده ل3 دقايق تحت ضرسنا. وبنمضخها كويس كده، تمضغ بعد كده كويس جدا. وبعدين بناخد مية وبنبلعها بالماء. احسبوا بالظبط كده، بعد نصف ساعة من استخدامكم للوصفة دي، ولا رشح ولا زكام ولا هتحسوا بأدوار البرد ولا الناس اللي بيكون عندها سعال ولا أي حاجة. نتيجة بتكون غير متوقعة تماما. طبعا بعد الشر عنكم مرة تانية، أي حد يجيله دور برد جربوا أعملوا كده وشوفوا النتيجة هتكون إيه. اليانسون بيكون له فوائد لا تعد ولا تحصى. كمان نجمة اليانسون ممكن استخدمها
نجمة اليانسون أو بيطلق عليها نجمة الأرض أو اليانسون النجمي، أي مسمى ليها، لكن ده بيكون شكلها. بناخد منها قد إيه؟ بناخد 5 حبات من نجمة اليانسون. بضيف عليهم إيه؟ 4 فصوص من الثوم الأحمر. هضيف كمان الزنجبيل الفريش، يعني 5 من اليانسون، 4 فصوص من الثوم. بناخد من 2 ل3 شرائح من الزنجبيل الفريش. طبعا الثوم الأحمر ده هعمل إيه؟ بدقه كده، يعني نكسر الثومة كده أو نهرسها. الزنجبيل ممكن أبشره أو أخليه ترانشات. بضيف على المكونات دي إيه بقى؟ بنضيف عليها 2 كأس من الماء المغلي. نغطيه وبنسيبهم لمدة 10 دقايق. مهم التغطية علشان اليانسون بيكون فيه زيوت طيارة مفيدة ومهمة جدا. ده بنعمل منه ايه؟ بشرب منه صباحا ومساء، كوب صباحا وكوب مساء. وتعالوا نشوف آخر وصفة. الوصفة دي تأثيرها بيكون يا بنات سحري، حلوة قوي، ونتيجتها بتكون سريعة جدا. هعمل ايه؟ هناخد العسل النحل، العسل الحر، لازم العسل يكون طبيعي. ومحتاجة كمان عصير البصل الأحمر، يعني ناخد بصلة مثلا كده متوسطة الحجم أو بصلة صغننة. هحتاج فقط العصير، يعني عصير البصل ده. هضيف عليه 1 معلقة من عسل النحل الطبيعي. هنقلبهم مع بعضهم كويس جدا جدا. ممكن كمان أخفف عصير البصل بالقليل من الماء الدافئ علشان يدوب فيه كويس. حاجة بسيطة جدا الماء. عايزة أقول حاجة مهمة جدا ناخد بالنا منها، خطر جدا، وبأكد كلامي خطر جدا إننا نستخدم الوصفة دي على الريق. الوصفة دي هناخد منها فقط معلقة. المعلقة دي بتكون لازم بعد الأكل، ممنوع على الريق. بناخد منها معلقة 2 3 مرات في اليوم، بيكون لها تأثير حلو جدا. من الحاجات اللي عايزة أأكد عليها، لما يكون عندكم أدوار البرد، حاولوا على قد ما تقدروا ان انتوا ركزوا على الحاجات اللي فيها فيتامين سي، او بصفة عامة الحاجات اللي بترفع المناعة، اللي بتقوي المناعة عندنا، لان ده هيخلي دور البرد يعني وقت يخلص بسرعة جدا. وكمان بيكون وقاية ان احنا ناخد دور برد تاني، او تبقى ادوار البرد كده متكررة. من الحاجات المهمة اللي لازم ناخد بالنا منها، وممكن تجيب لنا دور برد من أقل حاجة، إن احنا نكون قاعدين ودفى أو مشغلين مثلا الدفاية، وتتعرضي لتيارات هواء. حتى لو احنا قاعدين في البيت وهنخرج، البيت مهما كان بيبقى دافي متقفل، نطلع على الهواء مباشرة، فممكن ناخد أدوار برد. من الحاجات السهلة البسيطة قبل ما تخرجوا من البيت، وعودوا أطفالكم على كده. قبل ما يخرجوا رايحين المدرسة الصبح، لو خارجين بناخد القليل كده، بنشرب نصف كوب ماء. ده من الحاجات اللي بتكون برضو كعامل وقائي. حبايب قلبي، دي كانت وصفة النهاردة. لو عجبتكم بليز نعمل لايك للفيديو. أشوفكم إن شاء الله في فيديوهات كتير وصفات أكتر. شكرا ليكم، في رعاية الله.